السلام عليكم ومرحبا بكم في ليبيزود 7 ديال ستاتستيك. في هذا ليبيزود غادي ندخلو لا تروازيام بارتي دو نوتر بروغرام اللي هي ريغريسيون اي اجستمون لينيير. وهذا الشابيتر من بين اسهل لي شابيتر اللي عندنا في الموديل ديال ستاتستيك ديسكريبتيف. 3 كيسيون اللي كيطرحوا فيه في ليكزامان اللي هما بروميير كيسيون كيقول لك déterminer l'équation de la droite de régression. Et la deuxième question, calculer le coefficient de corrélation linéaire. Ou la troisième question, donner une prévision ou bien une estimation. Donc, باش ما نطولش عليكم غادي ندير واحد انا درت واحد لا ريزومي ديال الكور ديال هذا النهار اللي كيتعلق بالريغريسيون اجستمون لينيير. وكيف ما كتشوفوا معايا هنا كاينه دي وهنا دي بريم، ستادير لا دروات دي ولا دروات دي بريم. دونك اللي خاصني نقول لكم هو فوقاش خصني نخدم دي وفوقاش خصني نخدم دي بريم. دونك دي منين كيقول لك déterminer l'équation de la droite de régression de y en x. دونك منين كيقول لك de y en x يعني كنستخدم هاد دي، والدي كتبعها y والدي بريم دائما كتبعها x. دونك y كتساوي ax plus b، وهذه لا بونت الميل خصنا نخرجوها، وهذه b يعني دونك a كتساوي لا كوفاريونس x y على لا فاريونس دو x، و b كتساوي y بار موان a x بار، و لو ميم شوز بور d بريم. دونك ومن بعد ما كنكون عرفت لا دغوات اللي غادي نخدم ونكون حددت a و b، خاصني نحدد لي مويان x بار و y بار. دونك وكيف ما كتشوفوا معايا هذه هي لا غولاسيون ديال x بار، ولا غولاسيون ديال y بار هي هذه. ولا باقيين عاقلين بحال داك لا غولاسيون اللي عطيتكم في الاول ديال لا مويان اريثميتيك تقريبا بحالها. دونك ليطاب من بعد ما نديتيرميني لي مويان x بار و y بار غادي خصني نديتيرميني لي فاريونس، ولكن هاد لي فاريونس ماشي لي فاريونس كيف كتعرفوا كيتسموا لي فاريونس مارجينال. Donc la variance marginale de x est égale 1 sur n, et la somme de xi au carré quand il varie 1 jusqu'à n moins x bar au carré. Ou la même chose pour la variance marginale de y. Donc بعد ما نكون حددت les moyennes les variances marginales خاصني déterminer la covariance x de xy. Donc la relation de la covariance كتساوي 1 sur n la somme de x y moins x bar y bar. Donc هذه il faut retenir par cœur. دونك وبعد ما غادي نكون حددت هادشي كله غادي نعوضو في ليكواسيون اللي عطاو باش نخرج لا دغوات دو ريغريسيون. دونك وبهذا الشكل غادي كتكونوا ساليتو لا بروميير كيسيون، ودابا غادي ندوز نشرح لكم لا دوزيام كيسيون اللي كتكون في ليكزامان اللي هي يقول لك déterminer le coefficient de corrélation linéaire. Donc la relation du coefficient de corrélation linéaire R est égale la covariance ديال x y هذه كنكون حسبناها في لا كيسيون اللي قبل على la variance la racine carrée ديال la variance du x fois la variance ديال y. هذه كتكونوا حسبتوها في لا كيسيون اللي قبل. دونك يقدر ما يكونوش عندنا لي فاريونس، يكون عندنا غير لي كارتيب ديال اكس ولي كارتيب ديال y. دونك كيف ما عارفين ان لي كارتيب دو اكس كتساوي لا راسين كاري ديال لا فاريونس، ولا لي كارتيب ديال y كتساوي لا راسين كاري ديال لا فاريونس. دونك غادي نحطهم هنايا وغادي نكون خرج لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير. une petite remarque, le coefficient de corrélation linéaire في la plupart des cas تكون عندنا une forte corrélation. بحال واش forte corrélation يعني اول حاجه بعد هاد
le coefficient de corrélation linéaire, il s'exprime en pourcentage, il n'y a pas une unité. Donc, une forte corrélation بحال كتكون عندنا قريبة ل 100%. Donc 80% هذا 90 بحال هكا. دونك اللي حدي بان هادشي اللي درنا كله دابا غير لو كور، كنطلب منكم تراجعوه مزيان باش تعرفوا تخدموا معايا ليكزيرسيس اللي غادي ندير مانتونو. دونك جو باس مانتونو ان اكزيرسيس فيه هادشي اللي درنا كله. جو مي دونك l'exercice. Donc on a relevé pour 10 grandes magazines le budget annuel de publicité X en kilodirhams à partir de données concernant les deux variables. On a obtenu les valeurs suivantes. Donc, la somme de X يكتساوي 55, la somme X au carré ديال Y كتساوي 385, هذه ديال Y كتساوي 1005, ديال Y au carré 104 1007 et ديال X fois Y كتساوي 6008. Travail à faire. Première question هي كيف قلت لكم déterminer l'équation de la droite de régression de Y en X. Donc la deuxième question c'est calculer le coefficient de corrélation linéaire ou interpréter. Donc la troisième question, donner une estimation du chiffre d'affaires de l'entreprise qui dépense pour la publicité d'une somme de 500,000 dirhams annuellement. Donc غادي نبداو الخدمة ديال l'exercice. Donc la première question قال لنا هي déterminer l'équation de la droite de régression de Y en X. Donc كيف ما قلت لكم غادي شنو هي لا droite اللي غادي نخدمو. دونك بما انهم قالوا لنا déterminer de Y en X غادي نستخدمو D. Donc D est égal dy est égal à X plus B. هذه فونكسيون لينيير. دونك كيف ما قلت لكم خاصنا نجبدو A و B. دونك A ديال هذه إلا باقيين عاقلين هي لا كوفاريونس ديال X Y على لا فاريونس دو X و B كتساوي هي Y بار موان A X بار. Donc, la première étape, كيف ما قلت لكم خصنا نديتيرمينيو لي مويان X bar ou Y bar. On a X bar est égal à 1 sur N fois la somme de I varié à 1. عندنا هنا 10 ديال لي زونتربريز يعني خصنا نديرو 10 de XI est égal à 1 sur N. لا طاي عندنا هي 10 ديال لي زونتربريز فوا هادي عندنا هي 55 fois 55 est égal 5,5 kg dirham. Donc, on va d'abord déterminer Y bar. Y bar, même relation, 1 sur N fois la somme de YI, quand I varie à 1, non, à chaque entreprise, est égal à 1 sur 10 fois YI, la somme de YI, 1000 fois 500. Est égal 100,5 kg dirham. Donc l'étape بعد ما نديتيرمينيو لي مويان خاصنا نديتيرمينيو لي فاريونس مارجينال ديال x و y. Donc la variance marginale ديال x est égale 1 sur n la somme de xi au carré quand i varie à 1 bien sûr jusqu'à 10 moins x bar au carré. Donc est égal 1 sur la taille عندنا هي 10 fois هذه ديال x au carré عندنا هي 385 moins هذه x بار لقيناها في الاول هي 5.5 نديرو لها au carré. دونك وهذا الشيء غادي نحسبوه وغادي نلقاو 8.25 كيلو درهم.
Donc, هذه la variance ديال x. Donc maintenant, je calcule la variance ديال y. كتساوي 1 sur n fois la somme de i varié à 1 jusqu'à n ديال yi au carré moins y bar au carré. كتساوي 1 sur 10 y au carré. La somme ديال les y au carré هي 104 1007 104007 moins y bar au carré لقيناها هي 100,5 au carré. غادي نديرو لها au carré وغادي تحسبوا هذا الشيء. غادي تلقاو 300,45. دونك هذه هي لا فالور ديال لا فاريونس مارجينال دو y. دونك وكيف ما قلت من بعد ما نديتيرميني لي مويان و لا فاريونس خاصني نديتيرميني لا كوفاريونس x y. دونك la covariance de x y est égale 1 sur n fois la somme de x y quand il varie à 1 jusqu'à je redis les entreprises moins x bar y bar. donc كتساوي لنا 1 على 10. la somme ديال x y عندنا هي 6008 ناقص هذه لقيناها هي 5.5 والأخرى لقيناها فوا 100.5. Donc quand vous calculez, vous trouvez 48,05. Donc لقينا la covariance ديال x y. دابا غادي نقولو donc A كتساوي هي لا كوفاريونس ديال x y على لا فاريونس ديال x. لا كوفاريونس هي هادي 48.05 على و لا فاريونس خرجناها هي 8.25. دونك كتخرج لينا هي 5.82. هذه هي A. دونك و B كتساوي دونك دابا هادي A دابا B هي Y بار موان A X بار كتساوي لنا هي Y بار لقيناها في الأول هي 100.5 ناقص A هي 5.82 فوا X بار لقيناها هي 5.5. دونك كتساوي دونك تقريبا 68.5. وفي الأخير غادي نعوض. دونك B est égal هي A لقيناها هي 5.82. دونك هذه هي A و B هي هذه 5.82 X زائد 68.5. هذه هي B. وبهذا الشكل غادي نكون حددت لا droite de régression. Donc هي هذه. Maintenant je passe à la deuxième question. La deuxième question اللي كتقول déterminer ou la calculer le coefficient de corrélation linéaire ou dire له واحد l'interprétation. Donc la deuxième question. Donc la relation du coefficient de corrélation linéaire هي R minuscule كتساوي la covariance ديال x y على la racine ديال la variance de x fois la variance de y. كون ما كناش خدمنا لا كيسيون الاولى باش خرجنا لي فاريونس ديال x و y وكان عندنا لي كارتيب
نقدروا نديروا هنايا لي كارتيب فوا ديال اكس فوا لي كارتيب دو ايكغيك. دابا هنا عندنا لي فاريونس. دونك لا كوفاريونس لقيناها هي دونك لا كوفاريونس لقيناها في السؤال اللي قبل 48.05 على لا راسين كاري ديال لا فاريونس دو اكس لقيناها هي 8.25 فوا لا فاريونس ديال إيكغيك هي 300.45. دونك وهذا غادي كالكوليه et je trouve 0.965. وكيف ما قلت هذا le coefficient de corrélation linéaire, il n'y a pas une unité où il s'exprime en pourcentage. C'est mieux de faire comme ça. R est égal 97.5%. Ou l'interprétation de la Radingolo, il s'agit d'une forte corrélation. Donc, كيف ما قلت لكم هذا في la plupart des cas كيكون عندنا forte corrélation. Donc هذه هي l'interprétation. غادي نكونوا سالينا la deuxième question. Et maintenant je passe à la troisième question اللي قال لك donner une prévision ou bien une estimation du chiffre d'affaires d'une entreprise qui dépense pour la publicité d'une somme de 500,000 dirhams annuellement. Donc, la troisième question, donner une estimation, une prévision. Donc, je fais, on a, donc, soit Y chapeau, c'est le chiffre d'affaires. Et on a soit X chapeau, عطاونا هي 500 كيلو درهم. دونك غادي نعوض. دونك Y كتساوي هادي كيف ما عرفتو هادي منين غادي نجيب هاد Y شابو غادي نعوضها هنايا. دونك هادي غادي نهبطها لهنا هي 5.82 فوا هاد X شابو فوا هي 500 زائد 4.68.5 وغادي ندير لا فالور ديال Y شابو شحال كتساوي. trouve la valeur ديال Y شابو. دونك ليبيزود ديال اليوم سالات ونتمنى تكون عجباتكم. كنت باغي ندير لكم ان اوتر اكزرسيس ولكن الوقت ما كيسمحش، ونتمنى تكونوا شديتوا معايا غير هادشي. وإلا عندكم شي ملاحظات ولا شي استفسارات ما عليكم غير تحطوهم لي في ان كومونتير، وتابوناو عندي في لاشين ديالي اللي هي يوسف ايكو تي في باش كاع لي زاكtualités جدادين ديالي غادي توصلوا بهم. و بيان سور خاصكم تزيدوا تبحثوا على دي زيكزرسيس فيهم بحال هادشي اللي خدمنا هاد النهار ولا يكونوا مختلفين، باسكو انا كنحاول نعطيكم غير ليسونسيال. ما نقدرش نعطيكم في ان ايبيزود ديال 20 مينوت نعطيكم فيها كلشي، وانتوما اللي خاصكم تزيدوا تبحثوا باش تفهموا اكثر. ونتمنى تكونوا شديتوا معايا هادشي. و ليبيزود الجايه غادي نديروا لا ديرنيير بارتي دو نوتر بروغرام اللي هي les séries chronologiques. À bientôt.